عشان الاستاذ مش بيكتب واحد يا استاذ. والسهم ده غلط. السهم ده غلط. كده بيكتب واحد يا استاذ. وده غلط. السهم ده غلط، انا بقول السهم ما بقولش البعد. ده غلط. ده مش واصل للخط اصلا. وده معدل. هو ازاي السهم؟ طب ايه السهم الصح؟ اللي هو يبقى واصل على الخط بالظبط بس ما يكونش. السهم الصح المقصود بيه بياخد زاوية حادة وزاوية حادة. هو ده برضه غلط ان انا مش عامل الاثنين حادة زي بعض بالظبط. يعني حادة كده. هو لازم الاستاذ نعمله بالزاويه دي بالظبط. ده الوحيد اللي صح. ويكون لابس استاذ الخط. ايوه الراس بتاعته لابسه. لا تبقى نفس درجة الخط اللي لابساه. لا تبقى زاوية الميل واحدة. بتتعمل ازاي؟ لو انت بصيت في المثلثات اللي بتشتريها من بره، في طقم مثلثات اسمه 30 60 45 اسمه كده. ال 45 بيبقى مثلث كده. كل زواياه قد بعض. 45 ده يا استاذ بيبقى فيه ده اهو. ده اسمه 30 60 الزاويه دي. ده 30 60 90. الزاويه دي 30 60 90 30 90. ده كل زوايا 45. ده بتعمل بيه التهشير ازاي؟ هتلاقي هنا في حرف اهو، الحرف ده معمول للتهشير. شايف الحرف ده 3 مللي معمول في كل نواحي المسألة. بتيجي لو انت هتعمل تهشير هنا كده بتعمل اول خطه تمام، وبتيجي تثبت خط كده وبتقرب المثلث. نتعامل كده، احنا عاملين العكس، نعمل العكس اهو كده وانا مثبت كده. شايف؟ ايوه يا استاذ. بتعمل ايه بقى؟ بتحرك كده بحيث الخط اللي اترسم جوه يبات عليه ايه؟ الخط الاولاني. بتمشي كمان كده كده. دي بقى التهشير.